السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. أهلا وسهلا بكم في قناتي ساعة لقلبك مع ربك. النهاردة إن شاء الله هيكون معانا حلقة متميزة جدا، وإن شاء الله يكون فيها استفادة كبيرة، لأن احنا هنخاطب فيها تارك الصلاة. هنسأل تارك الصلاة بعض أسئلة، ويا ريت هو اللي يرد ويجاوب على نفسه. أنا بسأل تارك الصلاة، أول سؤال بقول له: أنت فعلا مستغني عن ربك؟ هل أنت فعلا يا تارك الصلاة مستغني عن ربنا سبحانه وتعالى للحد اللي يمنعك للسجود لخالقك وفاطرك؟ هل فعلا الكبر ملأ قلبك لعدم الوقوف بين يدي الله متذلل خاشع؟ ربنا سبحانه وتعالى بيخاطبنا وبيقول لنا: بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. يا الله يا الله، ربنا سبحانه وتعالى بيخاطبنا وبيسألنا: فعلا احنا متكبرين على ربنا سبحانه وتعالى؟ فعلا احنا في قلبنا غرور؟ يعني انا مش عارفة اقول ايه لترك الصلاة. انا بسأله برضه سؤال تاني، بقول له: هو انت فعلا تعرف ان اللي يترك الصلاة كفر؟ انت فعلا تعلم ان ترك الصلاة والتهاون بها نفاق؟ ربنا سبحانه وتعالى وصف اللي بيترك الصلاة وبيتهاون بها بالمنافق. ربنا قال إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم، وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. أرأيت يا تارك الصلاة؟ المنافقين كانوا يصلون، ولكنهم كانوا يصلون رياء، وأنت لا تصلي ولا تسجد لرب العالمين. يا تارك الصلاة، كل الكائنات تسجد لربها سبحانه وتعالى إلا أنت. أترضى أن يكون الجماد والحيوان وسائر المخلوقات خير منك وأعقل؟ يا تارك الصلاة، ألا تعلم أن تارك الصلاة تصيبه الذلة والخوف والمهانة يوم القيامة؟ لقول الله سبحانه وتعالى: يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. يا الله يا الله، ليه يا جماعة؟ ربنا سبحانه وتعالى بيقول لنا إن هيجي يوم ندعي إلى السجود أو نطلب للسجود، بس إحنا مش هنقدر. ليه نستنى لليوم اللي نقول لربنا فيه يا ليتني كنت ترابا؟ ليه نستنى لليوم اللي نقول ربي رجعون لعلي أعمل صالحا؟ هل فعلا أنت مستغني عن ربنا؟ يا جماعة، الصلاة هي آخر ما يتشبث به المرء من دينه، فإن ضيعها فقد ضيع دينه كله. يا تارك الصلاة، ما أشد حسرتك إذا مت وأنت تارك للصلاة، وما أعظم مصيبتك إذا بعثت وأنت تارك للصلاة، وما أجرم وأكبر جرمك يا تارك الصلاة بتركك الصلاة. ألا تعلم أن ترك الصلاة غفلة وقسوة في القلب؟ من يترك الصلاة تجد قلبه قاسي، مفيش في قلبه رحمة، ما يعرفش أي حاجة عن ربنا. ترك الصلاة معذب في سقر مع الكفار والفجار. اسمع إلى جواب أهل النار حينما سئلوا: بسم الله الرحمن الرحيم، ما سلككم في سقر؟ قالوا: لم نك من المصلين. وقال سبحانه وتعالى: فخلف من بعدهم خلفا أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. يا الله يا الله، غيا ده وادي في جهنم. يا جماعة، احنا ما نقدرش على عذاب ربنا. يا جماعة، احنا اللي عايزين ربنا مش ربنا اللي عايزنا. يا تارك الصلاة تركها ظلمة وهلاك وضلال في الدنيا وفي الآخرة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من حافظ عليها كانت له نورا وبرهانا ونجاة يوم القيامة، ومن لم يحافظ عليها لم يكن له نورا ولا برهان ولا نجاة، وكان يوم القيامة مع قارون وفرعون وهامان. فهل تريد يا تارك الصلاة أن تحشر مع أئمة الكفر وقادة الجحود والظلم والضلال؟ يا تارك الصلاة، ألا تعلم أن ترك الصلاة من أكبر المصائب والمحن، من أكبر البلايا التي حلت بك؟ فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: الذي تفوته صلاة العصر كأنما وتر أهله وماله. معنى وتر أهله وماله أي فقدهم، فقد أهله وماله، سلب منهم. هذا في من ترك صلاة العصر فقط، فكيف بمن ترك الصلوات كلها؟ ألا تعلم أن ترك الصلاة قلق واضطراب وضيق في الصدر
وضنك في العيشة. ربنا سبحانه وتعالى قال: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. فقال: رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا؟ قال: كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. ربنا ينسانا؟ يا الله، لما ربنا ينسانا مين يفتكرنا طيب؟ يا أسفا ويا حسرة عليك يا تارك الصلاة. كيف تقضي الزمان وتفقد العمر وقلبك محجوب عن ربك؟ كيف تخرج من الدنيا ولم تذق أطيب ما فيها، وأن أطيب ما فيها هو عبادة الله عز وجل وذكره وشكره والصلاة له؟ يا تارك الصلاة، أي شيء يعز عليك في دينك إذا هانت عليك صلاتك؟ ألا تعلم أن من ضيع الصلاة كان لما سواها أضيع؟ لو ضيعت صلاتك كل شيء في الدنيا ممكن يهون عليك أن أنت تضيعه. قال الحسن: يا ابن آدم، إذا هانت عليك صلاتك فما الذي يعز عليك؟ تب إلى الله أيها الغافل، ارجع إلى ربك قبل أن يأتيك الموت وأنت تارك للصلاة. تب إلى ربك قبل أن تعود فتقول: رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت، فيقال لنا: كلا. تب إلى ربك قبل أن تقول: يا ليتني قدمت لحياتي. تب إلى ربك قبل أن نقول: ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل. تب إلى ربك قبل أن تقول: يا ليتني كنت ترابا. تب إلى ربك توبة صادقة وأنب له قبل الممات. يا جماعة، اللي مش بيصلي ربنا عز وجل لا ينظر إليه يوم القيامة ولا يزكيه ولا يكلمه. اللي مش بيصلي ده قطع الصلة اللي بينه وبين ربنا سبحانه وتعالى، قطع النور اللي بينور له طريقه. ليه حارم نفسك؟ ليه حارم نفسك من الراحة وطمأنينة النفس والقلب؟ ليه دايما حابب نفسك مهموم ومكروب ومحزين؟ يا جماعة، والله ما يعرف قيمة الصلاة إلا اللي يصليها حقيقة، يصليها بحب وطاعة وامتثال لأمر ربنا سبحانه وتعالى. والمحبة دي مش مجرد دعوة ولا مجرد كلام، لا، لو كان حبك لله سبحانه وتعالى صادق لأطعته. كل شوية تقعد تقول: أنا بحب ربنا، أنا نفسي بقى ربنا يحبني، أنا نفسي ربنا يتوب عليا وأصلي. طب ما تصلي ويبقى ربنا تاب عليك. طب ما تسمع كلام ربنا ويبقى أنت كده قطعته. أليس المحب لمن يحب مطيعا؟ يا جماعة، الصلاة دي أول حاجة هنتحاسب عليها يوم القيامة. إن صلحت صلح باقي عملنا، وإن فسدت فسد باقي العمل. يا جماعة، المصلين دول هيجوا يوم القيامة مميزين، هنيجي احنا معروفين. سبحان الله، النبي عرفنا يوم القيامة، عارف أمته يوم القيامة، هيبقى عرفنا من أثر الوضوء وأثر السجود، غرنا محجلين. يا تارك الصلاة، هيكون حالك ايه يوم القيامة وانت مسلم لكن ما عندكش العلامة دي؟ ما عندكش علامة الإسلام، ما عندكش علامة المصلين، ما عندكش وصف النبي عليه الصلاة والسلام: سيماهم في وجوههم من أثر السجود. اللهم اجعلنا منهم يا رب. أتمنى أن ربنا يغفر لنا ما مضى ويسامحنا في اللي جاي، ويثبتنا على قول الحق وفعل الحق، ويثبتنا على الصلاة في أوقاتها. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.